وهيبتدي بقى ايه يجهر بالدعوة. طيب يروح يجهر بالدعوة، يجمع سادة قريش، فيقول لهم يعني اعبدوا الله الواحد ومش عارف ايه وبتاع. فعمه ابو لهب يقول له تبا لك يا محمد ألهذا جمعتنا، بدل بيتكلم في اسباب النزول يعني هو ده السبب، يعني احنا مش فاضيين، احنا ناس تجار وورانا مشاغل، ما تجيش تيجي تقول لنا الحاجات دي، يبقى روح في السوق عكاظ ولا تعالى عند الكعبة وقول زي الناس، لكن ما تجمعناش وتضيع وقتنا وتقول اله. ما كانش محمد لوحده اللي بيعمل حاجة زي كده على فكرة، ده كانت موضة كل شوية. اصل الزمن ده كان يقول لك ايه، النبي الجديد هيجي، النبي الجديد هيجي. فطبعا في ناس كتير ابتدت تنط على الموجة دي ويجي يحذر الناس ويقول الاله الواحد الاحد واعودوا الى الله، فما كانتش ظاهرة جديدة. فقال له يعني احنا مش فاضيين. فيجي القرآن يعني ربنا يعمل عقله بعقل ابو لهب بقى. يعني احنا يعني الاعتقاد اللي موجود عند المسلمين ان القرآن ده موجود في كتاب محفوظ، يعني موجود في اللوح المحفوظ فوق في السماء قبل الخلق، اول حاجة القرآن ده. بس لو شفت الآية جاية ازاي، تبت يد ابي لهب وتب، بيردح لعمه، بيخلص معاه طار مشاكل. لا ومش بس كده، يقول له وامرأته حمالة الحطب، ايوه ومراتك كده. فاذا كان في اله بينزل لهذه المرتبة يعني بالمنطق مفيش، هو كله نفسية محمد، القرآن بينتقم له. التاني يقول له يا أبتر يا محمد، يا أبتر يا اللي ما عندكش أولاد أو يا اللي ما عندكش قدرة جنسية حسب تفسير كلمة أبتر. فيجي القرآن يقول له إن شانئك هو الأبتر، ده هو اللي ما عندوش. طب هو ربنا هيعاير حد إنه ما عندوش أولاد؟ ما هو مش بإيد ربنا الموضوع ده بالمنطق. ربنا هيعاير واحد هو خلقه وهو اللي مثلا جعله عقيم أو هو اللي جعله ما عندوش أولاد، هيجي يقول له أنت الأبتر؟ إيه ده؟ هي دي عيبة من وجهة نظر إلهية إن واحد ما يبقاش عنده أولاد أو حتى يبقى ما عندوش قدرة جنسية؟ حاجات بشرية، ردود أفعال بشرية.